يعني هنلاقي في جيل من الصغيرين دول يمكن ما يفتكروهاش، اللي ملهمش فيها العصبيين، الرغيين، الفتايين. انت فاكر اهو. خلينا نفتكر اللي ملهمش فيها وحماس الكورة حتى للي ملهمش فيها. بتوع حسن ما تخناش، عايزين نتفرج يا جدع. ايوه اديله اديله يا جدع، اديها له بقى. الله اديها له. ايوه ايوه شوط شوط يا عم، ببطن رجلك ببطن رجلك. حسني هات كوكا. هو بيدرس ليه؟ العصبيين بيشجعوا مصر واحنا معاهم. الله يحييك يا شيخ. هوبا ايه هوبا، ان شاء الله هنكسب. هوبا ايه هوبا، ان شاء الله هنكسب. ايه ده ايه ده، هو احمد حسن حاطط جل في شعره؟ ياي زي القمر. المستجدين بيشجعوا مصر واحنا معاهم. طب هوبا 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 يا انتوا قلقانين على ايه؟ لو زامبيا كسبت السودان 3 واحنا نكسب الكاميرون 4 ضمننا الدور الثاني. اول تغيير وكوكا عليا. المتفائلين بيشجعوا مصر واحنا معاهم. جوزها قال لي من 5 سنين انه كان عايز يشتري عربيه تاكسي، انا خدته توصلت له والله العظيم، وخدته لناس كويسه ووروا له عربيه زي الفل. ماشي يا عم العربيه عجبك؟ قال لي تمام وعجباني. شفناه الراجل قال عايز 3000 ربط كلام، دفعت 3000 من معايا مفيش فايده. جه بعد كده تاني يوم وقال لي مش عايز، ورطني بقى مع الناس تاني، رحت جبت الفلوس تاني واتخانقنا مع بعض ودخلنا في مشاكل. يعني الناس دي مراش غير مشاكل، عفاف وجوزها. الرغيين بيشجعوا واحنا معاهم. بيدور على الباص، عايز جميله يا ولد الرعيب، حلوه قوي الغالب والعرضيه وهي دي. وهوبو يا خرابي، ما بيلعبوش على الارض ليه؟ ما اعرفش، في باريزه ورا. يا نهار ابيض على التمريره، روعه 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 يا احمد الغالب. المزنوقين على المحور بيشجعوا واحنا معاهم. انت لابس شرابك البيج؟ ما ضل طلعنا من كاس العالم. هات بوق. المتشائمين بيشجعوا مصر واحنا معاهم. حلوه قوي الغالب والعرضيه وهي دي. وهوبو يا نهار ابيض يا نهار ابيض. لعلمكم الواد ده بيلعبها غلط، هو بيلعبها كده والمفروض يلعبها كده. هو ده الصح بتاعه. الفتايين بيشجعوا واحنا معاهم. بيدور على الباص، عايز حط جميله يا ولد رعيب، حلوه قوي الغالب والعرضيه وهي دي. وهوبو يا نهار ابيض. انتوا شايفين كويس؟ حلوه حلوه. ايه ده يا نهار ابيض. طب سامعين كويس؟ روعه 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 يا احمد الغالب. ابو تريكه ماشي التصيد حلو جدا. اللي عندهم حمو النيل برضه بيشجعوا واحنا معاهم. وهنشوف الحكم. لعلم الحكم ده من انجولا يا عم، ده صومالي. ابوه من الصومال بس امه من عيله كبيره قوي في انجولا. يعني صومالي انجولي. الفاهمين بيشجعوا مصر واحنا معاهم.